السلام عليكم الطلبة. احنا جينا معكم اليوم فيديو جديد، طريقة جد رائعة وسهلة بزاف في التمارين ديال ستاتيستيك. قبل ما نبداو كنتمناو تفعلوا اشتراك وتشغيل زر الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا على شكل نوتيفيكاسيون ان شاء الله. يلا نبداو نشوفوا شنو مخبيه لنا هاد الآلة العجيبة، شنو مخبيه. التمرين ديال ستاتيستيك دائما ما كيتعقدوا فيه كثير ديال الناس، كيجيهم تمرين صعيب طويل بزاف، الحساب غيتخربق في هذا، غيتخربق في هذا، غيتلف، خصو يعاود مرة الاولى المرة الثانية، هو غير كيعاود. طريقة سهلة، غتحسب اكس بار، خصك شحال ديال الوقت غتحسب اكس بار. اكس بار كتساوي هي واحد على ان سور ان لا سوم اي جسكا ان ام من اي جسكا ام ان اي و سي اي. هنايا اعداد طوالين بزاف، غتبقى عاود عدد بعدد بعدد عدد زائد عدد، وغتلف غطول بزاف، الكالكيولاتريس غتلف، خصك تعاود تشوف اذا رجعت تشوف. غنشوفو العلاقة الثانية اللي غنحسبوها، هي اكس او كاري كتساوي هي واحد على ان لا سوم ديال اي جوسكا ام إيكالا ان جوسكا ام ديال ان اي عامل اكس اي موان اكس بار او كاري. هادي علاقة عاوتاني طويلة بزاف، غتبقى تحسب وغدير شحال كتساوي، وغتقدر تجيبها خطأ، كاين البعض اللي غيتلف. نشوفوا العلاقة الثالثة اللي كنحسبوها الكالكولاتريس في ستاتيستيك، واللي هي اصلا التمرين كامل كيبنى على هاد الشيء هذا. الا جبتو غلط مشى لك التمرين كامل غلط، اذا خاسرين. واذا خسرنا نقاط بحال هادو ساهلين، اذا والو والو والو. النقاط بحال هادو ما بغيناهاش يضيعوا. شوفوا العلاقة الثالثة اللي كنحسبوها، اللي هي سيغما ايطوال او كاري ايكال ان سور ان موان زان لا سوم ديال اي ايكال ان جوسكا ان عامل اكس اي موان اكس بار او كار. هاد العلاقات هادو دائما كيجيونا طوالين بزاف، كيعقدونا، كنتعصبو، كنضيعو التمرين. واليوم ان شاء الله غنوريكم طريقة سهلة بزاف، اللي غادي تنفعكم في الامتحان. نهار ديال الامتحان غتسهل عليكم بزاف ديال الوقت، غتعطيكم وقت لتمارين واسئلة اخرين. ندوزو نشوفوا اول حاجه، نشوفوا شي تمرين. مثلا عندنا اكس لي اي اكس اي، عندنا الفريكونس يكون عندنا اف، عندنا اكس. مثلا اكس نشوفوا شحال عندنا، مثلا عندنا واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة ستة. عندهم الترددات ديال مثلا 20 60 88 40 112 33. غنشوفو مثال هذا، كالكولاتريس هي هادي. غنديرو فورمات، غدير مود، غنختار رقم جوج ستاتيستيك، غنختار رقم واحد الفاريابل حيت حنا كنحسبو الفاريابل،
كتختار رقم 1 كطلع لك اكس الفريكونس. كنشوفو اكس شحال ديال المتغيرات، مثلا عندنا 10 20 30 والفريكونس ديالهم ضروري. كدير 1 تساوي 2 تساوي 3 تساوي 4 تساوي 5 تساوي 6 تساوي، لحيتاش حنا هنا درنا 6 ديال المتغيرات. غنديرو الفريكونس ديالهم. نرجع للأول نشوفو 20 66 86 88. كدير تساوي، كدير العدد وكدير تساوي باش اورجسترا. كنديرو 40 تساوي 112 تساوي 33 تساوي. ما خصناش نخليو شي خانة خاوية. دابا كدير على هادي اسي، كتكليكي على اسي كتمسح كلشي، كرجع كدير شيفت 1 كتختار رقم 4 الفاريابل 4. غنتأكدو من هاد العدد واش صحيح، لا سوم ان، حيتاش غنقسمو هنا على ان غنحتاجو ان، على ان هنا وعلى ان هنا. غنشوفو لا سوم، اذا كان عندنا ان صحيحة اذا البقية كامل صحيح. اذا غنشوفو ان، اذا كانت عندنا ان صحيحة غيكون عندنا كلشي صحيح. غنجمعو حنا ان بطريقة عادية، غنحسبوها في الكالكولاتريس عادية باش نشوفو شحال عندنا هنا ان. هي 20 زائد 66 زائد 88 زائد 40 زائد 112 زائد 33 هي اللي 359. 359. دابا حنا واخا خرجنا من هنا عادي، يعني هذيك مازال محفوظة تما. باش اذا كنتي كتخدم وتنسات لك مثلا اكس بار ولا اس اكس او كاري شحال كتساوي ولا سيغما، كترجع عادي كتشوف شحال كتساوي. كنديرو شيفت، كنديرو 1 كنختارو رقم 4 الفاريابل. غنتأكدو من ان عندنا 359. غنتأكدو 1 ان عطانا ان اللي هي 359 كتشوفوها. اذا هذه صحيحه. غندوزو الاكس بار. اكس بار هاد العلاقه هادي كامله غنختصروها، غنرجعو نفس الشيء. غنديرو شيفت، عفوا غنديرو شيفت نديرو 1 نختارو الفاريابل. غنشوفو اكس بار 2. اكس بار هي 3.71. اكس بار ايكال 3.71. غنشوفو اس اكس او كاري اللي هي اس اكس او كاري عندنا اطوال ايكال. هاد العلاقة هادي عاوتاني كاملة غنختصروها. شيفت 1 فاريابل كما العادة. غير هنا واحد القضية في الكالكولاتريس كتجينا هاد اس اكس او كاري و سيغما كيجيونا معاكسين. الا بغينا اس اكس او كاري كنديرو هي سيغما اكس، ولا بغينا سيغما اكس هي اس اكس او كاري. علاش؟ لحيتاش هادي دايما خصها تكون كبيرة على هادي، ما تكونش صغيرة عليها. اذا هنا الكالكولاتريس كتعطيها لنا مقلوبة معاكسة. اذا حنايا ملي نبغيو هادو نعكسوهم. دابا حنا عندنا اس اكس او كاري هي اللي غنديرو رقم 3 ماشي رقم 4. رقم 3 اللي هي اس اكس. وقبل ما نعدلو لها تساوي، عندنا حنا الاو كاري هنا كنرفعو الاو كاري باش تعطينا النتيجة النهائية. او كاري اللي هي 2.08. 2.08. وباش تأكدو احنا نحيدو الاو كاري ونديروها عادية اللي هي 1.44. هاد 1.44 غنديرو حنا شحال ونرفعو للأس اللي هي 2.08.
غندوزو نشوفو السيغما او كاري. السيغما او كاري هادي علاقة عاوتاني طويلة بزاف، غتحسب الاعداد غتخربق. حنا ما بغيناش نطيحو في الاغلاط بزاف اللي غيديونا النقاط. شوفوا شيفت واحد فاريابل كما العادة، سيغما اللي هي رقم 4، اللي رقم 4 غنرفعو الاوكاري. شوف شحال كتساوي اللي هي هادي السيغما ايطوال اوكاري ايكا جوج فيرغول زيرو ويت. ستة جاونا تقريبا متساويين، يعني الفرق غير في الفواصل. هادي كان عندنا صفر، هنا صفر كذاشي، وهنا عندنا 6. وقلنا دائما هادي خصها تكون كتر من هادي، ما تكونش صغيرة عليها، على داكشي في الكالكولاتريس كيجيونا معاكسين. هذه طريقة سهلة بزاف انكم تخدموا بها في الامتحان، وحتى في التمارين ديال ستاتيستيك باش توفروا عليكم الوقت وباش تحصلوا على نتيجة مزيانة ان شاء الله. وكنتمنى تعجبكم هذه الطريقة ويعجبكم الفيديو، وتدعمونا بسبسكرايب، تفعيل زر الجرس، ولايك اذا عجبكم الفيديو. وشكرا، تلاقاو الفيديو الجاي ان شاء الله.